البلاد، صباح الخير. كيف صحتوا لي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، في احوال طيبه، مزيانين، نشطانين، فرحانين. هذا الفيديو يشبعكم في احسن الاحوال. مهم الفيديو اليوم نتمنى يعجبكم. ماشي شيوا، ماشي مهم عن جمعوا، يعني من واحد كويس القهوه وجلسوا معايا. اليوم عندنا فحال العشيه. مهم غزيله ديالي. الفيديو اليوم غنشارك معكم واحد البيديدو كنت عملته هاد بونو عملته هاد الايامات. واحد باخينه مزيونه بزاف، باخينه اسمها اتشي اسيمي. هاد باخينه كيبيعوا مواد غذائيه صحيه. الناس ديال ديبورتي اللي كيعمل رياضه او اللي ما كيعملش رياضه، مهم عندهم مواد غذائيه صحيه مزيونه. بعض كيعملوا بروموسيون مزيونه، الاثمنه مزيونه، برودكتوس مزيونين بزاف. مهم دخلوا باخينه وشوفوا شنو عندهم وشوفوا الاثمنه. مهم انا بعض الاثمنه بقيت عاقله بعض منهم، مع دخلت شفت بزاف د الحاجات ما كنبقاش عاقله بزاف على الاثمنه. مهم غزيله ديالي، نتمنى الفيديو يعجبكم. غنشارك معكم شنو طلبت. مهم هاد الكاخه سوربريزا نشوف شنو فيها. صافي. المهم جاتني البارح، ايوا قلت المهم البارح ما دركتش نسجل معاكم. ايوا قلت المهم اليوم نخرج واحد الوقيته. انتم عارفين مع الوقت، مع دابا هاد الساعه اللي بدلوا لنا النهار قصير، كتلا الصباح كيطير افير ماما صابر كاياكي افير. المهم افير كياي. المهم هنايا نزولو هاد الميكا باش يبان لنا مزيان. هادي قولوا لي شنو هادي كريمه ديال كاوكاو، كريمه ديال كاكاويتي. بالي هادي فيها كيلو. مانتيكية دي كاكاويتي 100% كاكاويتي، يعني ما فيها ني خلطة اخرين لا، يعني كاكاويتي 100%. انا هذه واخا كنعدل، انا داك اللي عدلت معكم ديك النهار، هذه دائما كتعجبني تكون عندي في الدار، ولادي كتعجبهم حتى هذه. الصابور ديالها مزيون الصابور ديالها مزيون. وبعض المرات ملي كيتقاداو لي دوك اللي كنعدل، يعني خصني نعاود نحمر المكسرات وداكشي نطوسي. كتجبر بعداك عندك باش تديباني على بالمن. المهم والثمن ديالها مزيونه. هذه نقول لك عاملين لا قيله 5 اورو فاصله شي حاجه. المهم قول ديك 6 وفيها كيلو. اوسي انا كنت كنشري هاد ديال الميركادونا، ديك هيدا الصغيره عاملين لا 3 ديال الاورو. هذه استموي بين استا فيها كيلو. تقدر تستعمل. انا قلت لكم مع الفروتا نفطر، مع الديسير كتعطي القوه وانرجيه من الكويبو، مع جوغور، مع دانون. مهم ولادي كيعملوها كاسي مع كل شيء. Vale, pues esta se queda aquí. A ver esto. Esta. قوت طلبت بزاف الحاجات، نسيت شني طلبت. هذا الطحين، يعني ارينا ديال افينا ديال الصابور ديال فانيليا. فالي الطحين د الشوفان، الصابور ديال فاني. المهم هنايا لايتيكيتا هما عاملين هنايا فانيليا. فالي هادي فيها كيلو. سي ساتيني 1 كيلو. 1 كيلو harina con sabor vainilla.
هذه البنات يعني تعدلوا بها كريب، بانكيك او سي طورتيتاس او لا كريب. كتعملوا ديريكتامين الحليب، هذه هي بيني بريبارادا فيها الحلوه يعني. كتجبر كتعمل غير الحليب، الا بغيتي دير مع شي بيضه صافي، واحد شويه د الخميره ولا بيكربوناتو، وكتعمل هاد ارينا، كتعمل هاد الطحين. هاد الطحين البنات مزيون بزاف، الطحين ديال الشوفان، دخلوا قراو عليه، فيه واحد فوائد مهم صحي. الشوفان يعني فيبرا، فيتامينات، مهم، صحي بزاف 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 مهم. كاينين وكاينين، كاين صابوريس مهم تطبخ، كاين ديال الشوكولا، كاين ديال ابيانا، كاين دي فريسا، دي بانان، ديال التور، مهم صابوريس مهم تطبخ. شنو فاني يعني، فاني كيتمشى مع كلشي، فاني كيتمشى مع كلشي. وكنستعملو انا حتى بالنسبه للكيكه ولا شي ديسير. عندي نعمل طحين ابيض، كنعمل الطحين هذا نطوسي، ما كنحتاج نعمل ني سكر ني ديك قطره ديال الفاني هذا، بوكي هذا اصلا ناخذكم فيه صابون فاني مزيون بزاف. بالي الغزيوله ديالي ستوكيس. هذا السكر ديال بانيلا سين جلوتين بيو، هاي العلامه ديال بيو. هاد السكر ديال بانيلا مهم. انا قلت لكم السكر ديال ما كنستعملوش مره، هذه شي عامين ما مشيت انا السكر ديال. هاد السكر بانيلا ما كنستعملوش يكون نهار بالحق. بعض الحاجات الا بغيت نعمل فيهم السكر هذاك حسن يمكن هو بيض عنده الناس كالوريات سي، ولكن هذا زايد، فيه فيتامين ديال جروب بي، فيبرا، شويش ما صحي على البياض. بغيت نعمل شي كراميل كنعملو بهذا، اي حاجه بغيت نعمل فيها مثلا شي حاجه بالسكر كنستعمل هذا. بالي في السفوف ما كنعمل شي سكر كلاصي بيض، كنعمل اصلا هو هذا كيجي هو بحال يعني بودغ، يعني تقدر تستعملو، حنا نقولوا بحال سكر كلاصي. وعاد الثمن ديالو رخيص، هو ديال ميركادونا كنت كنشريها انا بجوج اورو شي حاجه، ودميركادونا يعني ماشي بيو، يعني سكر فانيلا بيروناز بيو، هذا بيو، وهذا كيعمل قدر جوج الاورو شي 50. هيدا يعني الثمن ديالو مزيون بزاف. يعني تقدر تعدل بزاف الحاجات به. كراميل هو ما كيجي مزيون بزاف. ايوا صافي الغزيله ديالي. مهم هذا انا كومون طلبت منهم جوج مع الثمن ديالو مزيون، قلت المهم الحاجه زايده ما كيوقع على حتى حاجه. شنو عندي هنايا؟ هذا كوبوز دي ارينا انتغرال. هذا بنات الطحين ديال الشوفان ديال الارينا بلا صابور، ما فيش حنا نقولوا النكهه بحال هذا ديال فاني. كاينين اللي كيجيو فيهم النكهات ديال الصابوريس، وكاينين الطحين د الشوفان ديال ابينا يعني سين صابور، يعني طحين ابينا مطحونه. هذا كيلو ب 1.95، يعني احنا نقولوا يعني 2 اورو الكيلو. وميركادونا كيعمل هيدا واحد باكيه هيدا صغيره، كنظن فيها شي 250 غرام باورو.
وهذا و casi mejor y calidad تاع علاقة مع ياخو اللي كنت كنشري انا بميركادونا. ميركادونا بعد ما كنشري هيدا ملي كيكون ايمرجنسيا ملي كنطلبو كيتعطى شويه عاد كيجي. المهم كنقربو انه para tener في الدار. وهاد طحينة بنات بالنسبة تعمل ماسك الوجه ابينا مزيونة بزاف فيها بالنسبة للابي. نتوما كتشوفوا برودكت ديال استيتيكا كلشي كيدخلوا فيهم ابينا، يعني معلقة ابينا حنا نقولوا مع شي دانو معلقة والعسل اولا مع شي صفار ديال البيضه ولا مع الزيت شي زيت دلاوز هادو عمل بها الماسك ابينا كتحيد مانتشاس كتبيض كتعطي كتغدي البشره مزيونه بزاف وصحيه. يعني انا قلت لكم الطحين بيض باموس مره ما كنستعملوش. والحريره كندور بها الحريره. الا بغيت نقلي شي حوت كنقلي كنهدكو في هذا الطحين هذا ديال الشوفان بسكوتشوس اي حاجه. وبالنسبه للثمن يعني وينو كيلو ديال الطحين ديال عادي ديك بياض ارينا نورمال كيعمل ديك 45 سنتيموس من 50. يعني شني هو الفرق؟ يعني اورو 50 بعض مرات كان اخر كيشريها فشي حاجه يعني تافهه نطونسيس نشريو بها هذا يعني صحي صحي اسو يعني صحي ومزيان بزاف. مهم ندخلوا قراو على الشوفان عبينا والطحين ديالو اولا كاع اخر خلط شويه ما يكونش يعمل شويه من البياض وشويه من هذا. المهم انا ما كنعملش البياض مره كنعمل دائما هذا مع مايسينا مع طحين دنشه مع طحين ديال مع السميد يعني مع الطحين ديال اسبلتا. هادو الطحين زعما اللي كنخلطهم اللي كنستعملهم بزاف البياض ما هو السكر مره. ايوا صافي هادشي اللي كاينه الزينه ديالي هنايا. هادي بريميوم سبور نوتريسيون. هادي البنات بروتينه هادي كنطلبها لولادي كيعملوا رياضه بزاف نطونسيس هاد بروتينه مزيونه. من بعد ملي كيجيو من الخيمناسيو كيشربوها مع كيعملوا بها العصير مع الحليب ولا مع دانون. كتعطي انرجيه يعني بروتينه يعني الكوربو ديالنا نيسيسيتا ابارتي. واخا حنا كنقولوا بعض المرات الا كناكلوا هاد الدجاج فيه بروتينه ولا اللحم ولا هادي دائما الكوربو نوجيغاسن ديك كانتيدا بروتينه اللي خص يكون عندنا نقصص. هادي ولادي كيستعملوهم بزاف هاد البروتينات. كاينين فيهم الصابوريس يعني نكهات بزاف. هادي بور اكزومبل ديال الصابور ديال التورون يعني تقدر تخلطها حتى مثلا في شي كيكه اولا في بانكيك اولا في كريب كتعمل شي كوتشاره من هذه فيها. المهم يعني المهم كيستعملوها ولادي وحتى انا مره كنهز منها. وكاينين صابوريس بزاف د طورون د فريسا د كوكو د بانان د يشاخو شوكولا فاني طارطات يعني صابوريس د طارطة ديال الكيسو طارطة ديال اراندانوس. مهم صابوريس حتى الدوخ. هذه د الطرون مزيونه طلبناها يعني الصابور اسكي بحال اللي كتاكل الطرون ديال راس العام الصابي على الطرون. وانا قلت لكم مع دانون مع الحليب طحنو كيعطي العصير صحي احسن ديك العصير
دير حليب وفروطه بحال كنقولوا بالمغرب الزعزع تيزعزعك، يعني لي خيرو وفيه انرخيه، كيعطي انرخيه. ايوا هادشي اللي كاين الغزيله ديالي. باش ناخذ هنايا نسيت حتى شنو طلب، صح عليكم. desayuno ديال harina de avena con sabor a vainilla. هادي طلبت منها جوج. هادي طحين الشوفان ديال فاني اللي وريتكم حتى هو فيه كيلو. هذا انا قلت لك كنستعملوه بزاف، ولادي كيعملوا به في الصباح، ما كيبغيوش يفطروا الخبز كيعملوا في الصباح طورتيتاس بانكيك، نتوما كتقولوا في المغرب بانكيك. كيعملوا بانكيك في الصباح بهذا الطحين مع الحليب، واغلبيه كيفطروا به مع كريمه هذه ديال الكاكاويته ولا اللي كنعدل انا. هذاك فطور ديالهم، والفروطه وشي حاجه ديال الكونفليكس. هذا فطور دولاري. انطونسيس هذا الطحين انا قلت لكم مزيون بزاف. بسكوتشون به كيجي مزيون ودغيان المسكله ديالو، يعني دغيان واخا ما حتاش الباطي، غير ديك الباطي دور ديال اليد، والصابور ديال فاني مزيون بزاف. في سوبر مارشي ما كتبانش عندهم هادو ديال الطحين ديال الشوفان، هو ديال حنا نقولوا فيه النكهات قليل بزاف. يعني كاين تقدر تجبر مرة كنت جبرته في اوراماس، ولكن صابور غير فاني صابور اولا الشوكولا، ماشي بحال في باخينات بحال هايله كتجبر عندهم بزاف ديال sabores y sale de precio sale mejor más barato. A ver aquí, a ver esto día para harina de avena para mezclar. هذه harina de avena lista para mezclar sin sabor. هذه طحين ديال الشوفان ديال 3 كيلو، فالي هاهي ديال 3 كيلو ديال 3 كيلو صالي ميخور دي بريسيو ديال كيلو. هذه بلا صابور، هذه ما فيهاش النكهه، يعني طحين د الشوفان بلا نكهه. فالي كنحتاجو يانا بويس. انا قلت لكم كندور 4 مرات به الحريره، ملي كنعمل شي بسكوتشو اولا شي ديسير اولا هادي، وكنكون انا عامله النكهات ديال شي حاجه ديال الشوكولا اولا بالتمر اولا شي حاجه، ما خصنيش يدعي لي ديك النكهه. نطوسيت كنستعمل هذا اللي بلا نكهه. قولوا لي دوختينا. مهم هذا نجيكم الاخر. يعني هذا حنا نقولوا في عيد طحين ابيض، يعني فجاه نستعمل طحين ابيض كنستعمل هذا. هذا ما فيش شي صابور. وهذا اللي وريتكم انا قبيلاتي ديال كيلو، هذا فيه فاني، يعني هذا عيعطيك اي حاجه عدتيها لهذا عيعطيك صابور ديال فاني. هذا حنا نقولوا كنعوضوا بالطحين ابيض. باكيت الاخري هذه preparado alimenticio con sabor vainilla a base de proteína concentrada de suero lácteo con edulcorante. هذه بروتينه، هذه بحال هذه اللي وريتكم ديال الصابور ديال الطرون، وهذه ديال فاني. انا ولادي الحاجه ديال فاني كتحمقهم. انطونسيس هذه فيها شحال 2 كيلو. هذه فيها 2 كيلو، فالي. وهذه ديال الطرون، هذه الطرون فيها كيلو. توماس سي هذه فيها 2 كيلو ديال فاني. هذه بويس بروتينا. انا قلت لكم مع الحليب مع دانون مع الماء
مع اي حاجه تقدر تدخلها، مع بانكيك، مع اي خليط، شي بسكوتشو، شي ديسير، شي حاجه، شي مثلا، كنعدل انا هذا ناتياس بور اكزومبل، كنعمل معها واحد معلقه، ولا شي ديسير كنعدو واحد ديسير بصينيه ديال الشيا. ايوا نطوسيت كنعمل معاه واحد معلقه هذا، منها كيعطيني النكهه ديال الفاني، منها كتعطيني يعني فيه بروتينه. ايوا صافي الغزيولات ديالي هادشي اللي كاين. انا قلت لكم باغينا اسمها اتشي اس ان، دخلوا فيها، عنده بزاف الحاجات، عندهم كريمات ديال اللوز، ديال اناكاردو، عندهم نوتيلا صحيه طبعا، بلا سكر بلا قراصه. بالي انا كنت سبق لي طلبتها من عندهم. بوينو شني نوتيلا كلارو صغيره قد هيدا عامله شي 7 الاورو. بالي الثمن ديالها شويه غالي، ولكن احسن من النوتيلا اللي كتباع السوبر مارشي عاديه. وطبعا الا عديتيها نتينا عادي ميخور، كتعطيك ماس كانتيدات بحال اللي عديت انا ديك النهار، كيخرج لك كانتيدات بزاف. والحاجه طبعا ضد الدار شويه زايده، على واخا تكون صحيه كيف ما كانت ضد الدار زايده. ايوا صافي الغزيولات ديالي بغيت نشارك معكم هادشي اللي كنقدر نشاركو معكم، انا كنشاركو معكم. المهم نتمنى الفيديو يكون عجبكم. احنا جمعنا واحد شويه. صافي هادشي اللي كاين غزيولات. الا عندكم شي تعليق ولا شي حاجه خليوها لي في كومنتاريو، نقدر نرد عليكم. تهلاو لي في راسكم، تهلاو لي في صحتكم، عرفوا شنو كتشريو، شنو كتاكلوا، شنو كتختاروا. كنتوحشكم بزاف. الا عجبكم فيديو عملوا لايك، سبسكريبير. اللي جدادين مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. نتمنى الفيديو يعجبوكم. نهاركم مبروك، ساعة سعيدة. نشوفكم فيديو آخر إن شاء الله، مع شي شهيوة صحية طبعا عتكون أو شي ماكياج. مهم أنا عادي نشوف لحساب بلان، بوينو لحساب تيمبو اللي عندي، ولحساب هذا مي اورغانيزو افيكم كياغو. بالي الغزيله ديالي بويس نارا. تهلاو لي فراسكم. نتمنى الفيديو يعجبكم. وسا كبيره. نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. تشاو.